رئيس لجنة القدس في البرلمان التركي، أحيي القائد إسماعيل هنية قائد حركة المقاومة الإسلامية، أحيي القائد أبو الوليد خالد مشعل الرئيس السابق والقائد اللاحق والمتقدم بإذن الله تبارك وتعالى مع إخوانه الكرام لقيادة هذه المسيرة المباركة. إنها والله لمن الأمور العظيمة أن يجتمع للقدس رجال، وأي رجال؟ طبعا لما أقول رجال أدخل النساء مع الرجال، لأن الرجولة ليست مقصورة على جنس الرجال، الرجولة تشمل الرجال والنساء. أيها الإخوة والأخوات، من عادتي في مثل هذه المجالس الطيبة أن أذكر شيئا من التأصيل لقضيتنا، لجهادنا، لقدسنا، لأقصانا، حتى نميز بين القضايا السياسية العامة وقضية القدس وفلسطين. إنها ليست قضية سياسية خاصة، وليست قضية وطنية أو وطن خاص، وليست قضية تراب هنا أو هناك، وإنما هذه قضية قرآن وسنة، قضية محمد صلى الله عليه وسلم التي شغلته وهو في مكة، وقد شاء الله تبارك وتعالى أن يحمل بيت المقدس ليشاهدها النبي صلى الله عليه وسلم وهو في مكة، فيصف أبوابها وأبراجها وأسوارها، فكانت حاضرة في عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد فتح مكة قال بعض الناس انتهى القتال وانتهى الجهاد، وأدال الناس الخيل، أهالوها، الخيل اللي كانت تركب للقتال تحولت إلى الحراثة، تحولت إلى الزراعة، كما هو الحال الآن. جيوش العرب أدالوها، أهانوها، حولوها إلى الزراعة والتجارة وأعمال البناء وما شابه ذلك، فتركت وظيفتها وأول وظائفها تحرير بيت المقدس. هذه أول الوظائف، أول الوظائف. لذلك أيها الجمع الكريم، ارجعوا إلى بلادكم ثم أعلنوا في نواديكم أن القدس تناديكم، وأن المسجد الأقصى يستغيث بكم، وأن الأسرى في سجونهم يذكرون بأسكم وينتظرونكم. نعم، قالوا أدال الناس الخيل يا رسول الله، ووضعوا السلاح وقالوا لا جهاد. فقال عليه الصلاة والسلام، هذا الحديث أخرجه الإمام النسائي في كتاب جميل من كتب سننه اسمه كتاب الخيل، كتاب الخيل. هذا الحديث موجود في كتاب الخيل. فقال كذبوا، الآن جاء القتال، الآن جاء القتال. الخيل معقود في نواصيها، الخيل إلى يوم القيامة. ولا يزال من أمتي أمة يقاتلون على الحق، ثقوا أنكم أنتم منهم، أنتم منهم أيها الإخوة والأخوات. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم عن استمرار أمر الإسلام،
واستمرار أمر الإسلام مستمر مع القدس، لأنها قائمة في طريق الإسلام إلى قيام الساعة. ولا يزال من أمتي أمة يقاتلون على الحق ويزيغ الله لهم قلوب أقوام. يزيغ قلوب أقوام يعني يميل الناس إليكم، سيلجأ الناس إليكم، سيناصرونكم، لأنكم حملتم قضية عادلة، فهي أعدل قضية عرفها الناس، ويرزقهم منهم حتى تقوم الساعة. نعم. ثم يبين النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن عقر دار المؤمنين الشام. في هذا الحديث يقول عقر دار المؤمنين، أصل دار المؤمنين الشام، والشام المقصود بها هنا بيت المقدس، فهي أصل دار الإيمان. بيت المقدس أصل دار الإيمان. نعم أيها الإخوة والأخوات، هذا دوركم. تعلمون أن الفروض نوعان: فرض كفاية وفرض عين. أما فروض الأعيان فهي التي تتعلق بذمم الأفراد، كل فرد له ذمة. أما فرض الكفاية فيتعلق بذمة الأمة. الأمة لها ذمة واحدة، الأمة من أندونيسيا إلى طنجة، من المشارق إلى المغارب، الأمة لها ذمة واحدة، وهذه الذمة تتعلق بها المهمات الكبيرة والأمور العظيمة. ومن هذه الأمور العظيمة أمر بيت المقدس وأمر المسجد الأقصى وتحرير فلسطين. أيها الإخوة، إنه فرض يتعلق بذمة الأمة كلها، وأنتم مقدمة الأمة بإذن الله تبارك وتعالى. ارجعوا إلى شعوبكم فقولوا لهم إن ذمتنا العامة لا نوفيها حقها إلا إذا قمنا بنصرة بيت المقدس، إلا إذا قمنا بالجهاد من أجل بيت المقدس. وكما يقول الإمام صاحب كتاب الموافقات الإمام الشاطبي: يقسم الناس إلى قسمين: قادر على أداء الفرض وغير قادر على أداء الفرض. ثم قال: وغير القادر مهمته إقامة القادر. غير القادر مهمته وفريضته إقامة القادر. يعني الآن أهل فلسطين يقاتلون، يستخدمون وسائلهم البدائية، أحيانا يستخدمون الحجارة والسكاكين، ويستخدمون هذه الوسائل البدائية لأنهم رأوا أنهم غير معفين من هذا الجهاد. فماذا عليكم أيها الناس؟ عليكم أن تقيموا هؤلاء القادرين. لا ينبغي أن يكون في فلسطين جائع، ولا في فلسطين مريض لا يجد العلاج، ولا في فلسطين مجاهد لا يستطيع توفير السلاح. هذا فريضة علينا، فريضة علينا. هذه رسالتنا إلى الناس جميعا. نعم أيها الإخوة والأخوات، ها نحن نمضي 10 أعوام من إقامة هذا الائتلاف الذي أصبح اليوم حقيقة تملأ أسماع الدنيا وأبصارها، ولله الحمد. بارك الله فيكم وجمع الله شملكم ورزقكم نية المجاهدين وإخلاص المرابطين إن شاء الله تبارك وتعالى. وكما تعلمون أيها الإخوة، فإن هذا المؤتمر هو عبارة عن مقدمة أمة لنصرة فلسطين. ونذكر في هذه المناسبة رجلين من أعلامنا، من أعلام الأمة: محمد الزواري، الرجل التونسي الذي يمثل الأمة
اتجاه فلسطين. ونذكر أيضا الدكتور محمد الصيام رحمه الله ورحم الله الزواري كذلك. محمد الصيام الذي كان رجل فلسطين باتجاه الأمة، فالأمة ذهابا وإيابا بزواريها وصيامها تمثل علمين من أعلامها. نذكر هذين العلمين ونرجو أن يكون لهما في مؤتمرنا القادم مكانا خاصا بإذن الله تبارك وتعالى. كما نرجو أيضا أن يكون مؤتمركم القادم يحمل شعار الأقصى والأسرى، وأن تجعلوا للأقصى والأسرى في سنتكم القادمة هذه من النشاطات والأعمال والممارسات ما يعلي من شأن الأقصى والأسرى في نفوس شعوبكم وأهليكم. لنلتقي إن شاء الله في العام القادم نحمل في هذا المؤتمر الأعمال التي عملتموها من أجل الأسرى والأقصى، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.